كيديروا رياضات في حياتهم، فراه ما كيحتاجوني لا انا لا غيرك. كتمشي نيشان اليوتيوب، كتشوف ديك الرياضه، كتبقى تشوف هذه لا دي سهلة ليا، هذه ما نقدرش نديرها، بلاتي نبدلها بهذه. الرقص راه كتكوني جسمك حلوة وخفيفة مقارنة بوحده ما عمرها تجبدات اولا جسمها مشكرف. كيديروا هاد الناس هادو ملي كتفكرهم انهم عندهم واحد النقص اللي ممكن يخدموا عليه. فكرتيني عندي واحد النقص، علاش تفكريني اصلا باللي كاين عندي داك النقص؟ اجي نعايرك، اجي نسبك، اجي. السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ويلقاكم هذا الفيديو صحة جيدة ان شاء الله. نحاول ما نطولش في الفيديو، غنقول فيها غير واحد الحاجة استنتجتها من خلال هاد المدة اللي بديت كندير فيها هادشي ديال صناعة المحتوى، ولا كنحاول ننشر هاد المعلومة ولا هاد القضية ديال المرونة ولا نوعي بها. شوفي غنقول لكم واحد الحاجه، ياك المحتوى ديالي في الانستغرام او اللي كنخدم فيه هو التدريب الشخصي، اولا كنعطي برامج في المرونة اولا في la souplesse اولا نوعي بهاد القضية. الهدف ديالي الاول ماشي هو نبيع لك برنامج، ايه ممكن كاينه هاد القضية ماشي ما كايناش، ولكن اهم حاجة غنحس بداك الوعي ديال المرونة دا كيدخل لينا حنا كمغربيات اولا ولينا كنخدموا عليه، وماشي ضروري تاخديه من عندي اولا ماشي ضروري تبداي معايا. ابداي غير يوغا، سيري غير قلبي لقيتي شي حصص ديال اليوغا مناسبين واخا كيكونوا غاليين شوية، ولكن سيري بداي. كيف قلت لكم في اطار هاد التوعية ديال بهاد الرياضات اللي دايرين بحال هكذا، الرياضات الهوائية ولا الرياضات اللي كيطلبوا المرونة ولا يطلبوا منك انك دير واحد الحركات هكذا. مهم ماشي ضروري، المهم هادو بالنسبة للحركات الاستعراضيه ولا داكشي كامل كتخليه حتى الاخر. كنتقنوا بعدا la souplesse ولا كنردوا la souplesse وكنحيدوا داك التشكريف اللي تيكون عندنا في الظهر ديالنا، في الحوض ديالنا، في ال hamstring ديالنا ولا الافخاذ الامامية ديالنا. المهم كنحلوا هذا المشكل. كنركز دابا على هاد القضية انه البنات كاملين يحاولوا يوليو خفاف. لكم الدور ديالي هنايا à part انني كنوجه البنات ولا كنعطيهم البرنامج اللي يقدروا يبداو به كبداية ليهم كبنات ومبتدئات. اما البنات اللي رياضيات او لا déjà كيديروا رياضات في حياتهم فراه ما كيحتاجوني لا انا لا غيرك. كتمشي نيشان اليوتيوب، كتشوف ديك الرياضه، كتبقى تشوف هذه لا دي سهلة ليا، هذه ما نقدرش نديرها، بلاتي نبدلها بهذه. كتعرف les techniques كيفاش تصوفي راسها كبداية ليها باش ما تعطبش راسها. ولكن كبنات مبتدئات فكن نرسم لهم واحد شوية ديال الطريق، من بعد راه تيكملوا راسهم. راه تنقولها لهم برنامج اللي خداتو عندي ديال المرونة ولا ديال la souplesse ما كيتبدلش، كتبقاي معاه حتى كتقنية، ومن بعد كدوزي لاي رياضة كتحتاج la souplesse، جمباز، ballet، يوغا، اي حاجة تشهيتي. الله يجعلك تمشي غير للرقص، راه كتكوني جسمك حلوة وخفيفة مقارنة بوحده ما عمرها تجبدات اولا جسمها مشكرف. واللي استنتجتو من خلال هاد التجربة ديالي مع هاد الرياضات ولا مع هاد الناس ولا مع التوعية ديال الناس في هاد الشيء، انه شي ناس ملي كتجي تقول لهم فلان راه خاصك تركز على هاد ال côté، راه يمكن تقدر تكون عندك ناقصه لا المرونه. فاش دويت على المرونة لقيت هاد الفئة ديال الناس، فاش دويت على الجمباز وانه كيعاونك اولا كيبين لك ال corps ديالك الا كان ضعيف، سواء واخا تكون عملاق وتكون كبير، الجيمناستيك كتحاول تقوي لك ال corps، اولا البيلاتس ولا اي رياضات بحال هكذا كيقويو ال corps وكيكون ال corps ديالك واعر. ما كندويش على les abdos الاخوان، كندوي على السمطه اللي كاينه لداخل ديالنا اللي دايرة على الكرش ديالنا من الداخل. انا كنسميها السمطه حيت هو اللي كيحمي لك، حيت هذاك ال corps هو اللي كيجمع لك ظهرك والحوض ديالك وكرشك ما كتبقاش مدفوعة لقدام. راه كتلقاو بعض الناس كتجي حتى لهاد ال partie ديال اللور كتلقاوها داخله عندهم وكرشهم مدفوعة لقدام مع انهم ما عندهمش الدهون فيها. فالبيلات او الجيمناستيك كيخلي ال torse ديالك الاستقامة ديالك كتكون مقاده شوية. اشنو كيديروا هاد الناس هادو ملي كتفكرهم انهم عندهم واحد النقص اللي ممكن يخدموا عليه؟ non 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 non، ماشي يمشيو يخدموا عليه ويطاك طاك غير في الدار هكا، ما يحتاجوا كاع حتى la salle، ما كيحتاجش كاع la salle هاد النوع ديال الرياضة، راه غير الدار ويوتيوب هكا وغادي تعرف. لا عواد همايا مثلا يمشيو يخدموا على هاد القضية، لا كيقول لك فكرتيني عندي واحد النقص، علاش تفكريني اصلا باللي كاين عندي داك النقص؟ اجي نعايرك، اجي نسبك، اجي. فداك الشيء علاش هادشي راه اصلا حنا ملي دخلنا لهاد الشيء راه حنا معاولين عليه. غير كتشوفي، حيت انا واحد الانسانة كيعجبني شوية علم النفس، علم الاجتماع هكا، ولا اي حاجة بحال هكذا. كيعجبني نفهم السيكولوجيا ديال الناس ولا ديال المجتمع كيفاش غادا خدامه. وداك الشيء علاش كنقول لكم راه شي مرات ملي كتكون انت ك coach ولا كمدرب كتفكر الناس في واحد الحاجة اللي ممكن تخدم عليها او لا ممكن تحل غير بشوية ديال الخدمه، لا، شي ناس عوض كيديروا النفس يمشيو يخدموا على ديك القضيه، لا، كيقول لك اجي فكرتيني عندي نقص، اجي نسبك، اجي نعايرك، اجي نستهزأ بداك الشيء اللي كدير فيه، اجي نستهزأ بديك الخدمة اللي كدير فيه. لا، كتبيع الكورسات، ايوا خويا حفيت عينيا، حفيت حياتي كامله، ولا نقولوا النص ديال حياتي، ماشي حياتي كامله، زدت فيها هادي 7 سنين ديالي في حياتي وانا كنتعلم وكنخطا وتعطبت وتوعدت وتقصحت باش انا نجي نعطيك الخبرة ديالي من طبق من ذهب مجانا. شوية لاباس. الدور ديالي هنايا، وكنقولها وغنعاود نقولها، انا الدور ديالي هنا غنرسم لك واحد الطريق ديالك في واحد الرياضه. الا كنتي ذكية راه خصك تكملي فيها راسك وتعرفي تافونسي راسك، ما تحتاجيني لا انا لا غيرك. باش انا الدور ديالي كنوجهك كبداية باش ما تعطبيش وما تقصحيش وما تهرسيش وما ديري شي مشكل لراسك. انا نجاني الله ما وقعش ليا شي مشكل كبير. انا بغيتك شتيه، ربما الجسم ديالك ماشي بحالي، ربما انت تمشي ديري شي mouvement غلط غادي تقصحي وغاديري شي اصابه راسك خايبة بزاف. اللهم انا نرسم لك الطريق كبداية لك، بما الجسم ديالك تهيئ لديك الرياضة اللي جديدة عليك، اللي النص ديال المغربيات ما كيعرفوش ليها، اللي هي la souplesse. ومن بعد كتكملي راسك. خصك المفروض تكملي راسك، ما تبقايش تحتاجيني لا انا لا غيرك. الا كنتي ذكيه. ما كنتيش او لا ما عندكش وعي بزاف ولا ماشي intéressée بمرة بهذا النوع ديال الرياضة وكتبغي، ما عندكش مشكل تحطي فلوسك وتلقاي اللي عاونك واللي قاد لك programme يهنيك من هذه القضيه، فانا ماشي مشكل. حتى هادي راه مزيان، مزيانه ليا، كنضحك. فكيف قلت لكم، والله العظيم الا انا بالقدر ما زعما من ناحية ماديا، فمن ناحية انه مني كنخدم مع بزاف البنات كنستافد من الناس وكنستافد من التجارب ديال الناس وكنستافد من انه الاجسام ديال الناس راه مختلفة وكناخذ تجربه بزاف. فداك الشيء علاش انا محتاجه بزاف نخدم مع بنات، وشي بنات راه خدمت ليهم مجانا كبدايه، خصوصا البنات اللي كانوا خداو عندي البرنامج فاش كنت كنديرو على شكل PDF، فعاود صايبت لهم زعما مجانا على شكل فيديوهات ومقاد وداكشي شوية شويه. علاش؟ حيت انا باغا نستافد من التجربة ديال هذوك البنات ونحس بهم انهم تحسنوا بالفضل ديالي اولا، ونكون سبب انهم يخففوا ويتصالحوا مع ذاتهم، حيت احسن حاجة لينا كعيالات ولا كبنات هو يكون الجسم ديالك خفيف وما مزيرش عليك. فهذا ما كان، هذا هو الفيديو ديال اليوم بالزربه، بخلاصه، بسرعه. قولي لي كيفاش جاكم بعدا بالطريقة هذه، بهاد الاضاءة هذه، ولا نديرو كيف كنديرو ديما؟ المهم خليو لي كومونتيرات. الا عجبكم هذا الفيديو ما تنساوش ديروا لي like و subscribe، ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله.